عليا أمير المؤمنين وعدوا عليا ذا المناقب والعلا وصدق رسول الله خير أضاعتي تخيرتهم رشدا لأمر لأنهم على كل حال خيرة الخيرات تغشاه ريب المنون فما ترى لهم عقرة مغشية الحجرات. لعل شنو صار بيهم؟ قبور بكوفان وأخرى بطيبة وأخرى بفخ لا لها صلواتي وقبر بأرض الجوزجان محله وقبر بذا خمر لدى الغربايا قبور ببغداد لآل محمد تضمنها الرحمن بالغرفات وقبر بقوس يا لها من مصيبة ألحت على الأحشاء بالزفرايات قبور بسامراء لأبناء الرضا قضوا بين أعداء بأيدي الضبات فأما الممضات التي لست بالغا فبالغها مني بكم صفاتي قبورا بجنب النهر من أرض كربلاء يا كربلاء محرسهم يعني منزلهم فيها بشط فراتي توفى عطاشا بالفرايات فليتني توفيت فيهم قبل حين وفاتي. هذا عن لسانك ولساني وإني لمولاهم وقال عدوهم وإني لمحزون بطول حياتي سأبكيهم ما حج لله راكب ونادى منادي الخير للصلوات فاطم لو خلت الحسين مجدلا وقد مات عطشانا بشق فراتي إذا للقمت الخد فاطم عنده وأجريت دمع العين في الوجنات فاطم قوم يا ابنة الخير والنبي فاطم قوم يا ابنة الخير والنبي نجوم السماوات منهم السامرة ومنهم في خراسان ومنهم مر الطيبة ومنهم مر الكوفة وأعظم مصيبة مصيبة المذبوح يا حسين يا حسين وأعظم مصيبة مصيبة المذبوح عطشان
لسان الزهراء أعلى حسين وأنا اللي يساعدني يا على حسين دهر رماني بالرزايا بكل بالي وشتت آلاتي واليمين والشمالي ما يوم الرمل الحزن مرتاح يا أحبالي وكل الرزايا هونتها مصيبة عشية وابكي على اولادي ذبايح يا معاشر وانصب عليهم ماتمه في وسط القبور ومشيت ضلع اللي برد الباب مكسور ويصعب علي انا والناح على حسين وانا اليواسر يا شيخ على حسين واصحابه